اهلا حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم مع وصفات شيراز للتداوي بالاحشاء. وصفة اليوم عبارة عن مشروب ممتاز للشفاء من السعال والربو. هذا الوصفة خواتاتي جبتها لكم من عند واحد الاخت، قسما بالله غير تحلف بان الزوج تاعها كان يعاني من الكحة المفرطة، معايا بالادوية معايا وما جابت معاه حتى نتيجة. سيت له هذا الوصفة. وما تنسوش خواتاتي بلي رانا على ابواب فصل الشتاء، راح تكثر كل امراض الرئه مثل الزكام والسعال، راكو عارفين. هذا الوصفه خواتاتي وصفه شعبيه مغربيه، باش نكون صريحه معكم. راح نحتاج القرنفل. القرنفل خواتاتي هو مضاد حيوي طبيعي ضد كل نزلات البرد، وهو معالج فعال ضد السعال والربو. الطريقه خواتاتي باش ما نكثرش عليكم وكاع، غادي نقول لكم الطريقه. غادي ندو كاس ماء مغلي ونحطو فيه 5 عيدان تاع القرنفل، تغطيه ديري له غطاء وتخليه ليله كامله، والصباح تشربيه على الريق ولا تشرب اخويا على الريق. بالنسبه للاطفال تقدروا ديروها لهم، بصح ديروا لهم غير 3 عيدان وحلوا لهم بالحصر الحر باش يشربوه لكم. اقسم بالله لهذا الاخت الله يجازيها بخير، اقسم بالله لا تحلف باللي هذا الوصفه افيكاس للسعال الحاد والكحه. هذه هي خواتاتي، وما تنسوش دعموا اختكم، بارطاجوا لي الفيديو وديروا لي لايك والاشتراك وكتبوا لي كومنتير شباب، ولي سيت هذه الوصفه ترجع لي في الكومنتير. سلام.